لك بتعرف انه شاكيرا تعلمت الرقص من لوسي؟ شو عم تحكي؟ مثل ما عم بقول لك. شاكيرا عندها حركة بتتعمل بالحوض كده، نازل طالع كده، بتاعتي. ما جبتهاش من عندها، لا دي جابتها من عندي، فهي اتعلمت مني. شفت كيف؟ كل شفت ساعة. كيف؟ مين شاكيرا حد لوسي؟ اصلا اذا جوزها بيكي شاف لوسي هي عم ترقص، يا حرام، ثاني يوم بطلعها شاكيرا. اتركها لشاكيرا اكيد. فرجيونا لوسي. الله الله الله. هيدا لوسي، هيدي لوسي. هيدا رقص، هيدا خصر، مثل هيديك البشعة شاكيرا. ما بتعرف تهز. معلش معلش، لازم كل واحد ابو شاد يعرف حدوده. معلش معلش معلش، sorry شاكيرا، رح لك شغله. رحم الله امرئ عرف حده فوقف عنده.